يبقى كده عرفنا من رقم واحد اللي بيشكل لنا نواة الديمومة، لأن كل عناصره ملك لذاته وتسمى ملائكة لأنها ملك له، وما تخلف وما تنجب من الذرة مرورا بديناصور الإنسان إلى أبناء. فهنا عرفنا أن الوحدانية لرب العرش العظيم سبحانه وتعالى دائم وضع لنا من عناصره الدائبة بقانون الترتق المؤدية إلى الدوام، لأنه عرش عظيم يحمله وهن على وهن على وهن إلى أن ترى الرقي أرقى درجات الصفوة في عالم الوهن تنجب أعظم نور صاف، لا ظل ولا حرور، حاجة عظيمة لها مقاييس هنا علمية وجدت ولا نتدبر فيها مقياس حرف واحد بس، الألف اللي هو يشكل لنا الواحد في نواة العشار، والألف في قانون الأحرف، والواحد في قانون الأرقام. يشكل لنا بقى هنا يخلق من عناصره اللي هي دائمة مع ذاته وتشكل علينا زمن من خلال التواريخ وأنفس تشهد علينا وتضحك علينا من بعد ما نمشي ونضرب بالجوز. ما هي ظهورنا ما هو الخير، وجوهنا القرآن، جنوبنا نتدبره، الميمنة والمنصرة نبدأ بالأزواج. امال أنت جاي تعمل إيه؟ وراك بقى أنت عملت إيه؟ وهو ده كتابك. تدبرت في إيه عشان تحشر الطرف من خلال رؤية البصيرة العلمية والإيمانية، من خلال قانون العلم، تكامل نواة المنظومة الرقمية ومثلث العشارة القائم على نواة العشر. ما هو الواحد ده فيه ما هو المشكلة إن احنا ما عدناش منه، وهو ده المشكلة والمضلع، علشان احنا مصرين نعمل مش فاهمين. يقول لك اصل مش فاهم، ده انا القرد هفهمه، ده انا هخلي القرد يكلمك بالعربي. إن أنزلناها عربية والأرض بتتكلم عربي، وهخلي لك القرد يفهمك ويعلمك، والسبع يفهمك ويعلم. ما أنا هدخل عالم الحيوان أدرس لهم المثلث سينطقهم الله بأمر الله من خلال علم المثلث، وخليهم يسرعوكم ويقولوا لكم إحنا الأولى، أي علشان تتذكر الأولى هما الأولى، لأن كل واحد فيهم عارف مثلثه. ابدأ بالأسد لما يكون جعان تمر عليه الغزلان، تمر عليه الكلاب، ما يعديش ولا كلب. شبعان لو عدت عليه غزلان ما يبصلهاش، ده قائم على قانون الميقات، يعني ما يفعل لأنه يشكل لنا ملك الغاب، كما النسر يشكل ملك الطير، كما الحوت اللجي اللي احنا فيه ونشكل صيده اللي بيجي ميقاته يطلع من المادة السوداء اللي وضع لها ذرة نور عشان ما نتوهش عن بعض. فالوحدانية في ذاتها الديمومة لله. نبدأ بالأزواج، أم جاي ذرة النار مع زوجين أو عنصرين الرتق، زوجين الرتق، تكامل المثلث، أدى إلى 7 مثاني ظل، تكامل، وعندما استوى على الجودي أدى إلى إنجاب ما يسمى أرض استوت أيضا، وأخرجت مولانا الشيخ آدم عليه الصلاة والسلام وستنا وأمنا حواء عليهما الصلاة والسلام. ما هو الصلة موصولة من خلال الناس، والسلام هو ما شاء الله نراه في الأفق المبين، وإلا ما كناش كترنا لو ما كانش فيه تسامح كما هو قائم الآن وتراضي. الواقع أمامك دون أن تتدبر في علم البعد اللي احنا قاعدين ننهلك منه حتى تعي ماذا نفعل.
ما انا لما اتذكر الاتهامات الماسونيه والباسونيه ده كله راح هوا في هوا في قانون المثلث الكوني القائم على مقاييس كونيه وليست نسبيه على قد النانو يا عم. ده مقاييس كونيه واسعه الافق تبدا من بعد كده بتكه صغيره تؤدي لمثلث ما لا عين الله. كمل انت بقى. منطق الروح والنفس. امال الجسد ده هيعمل ايه؟ من عمل؟ الحمد لله. قالت ال19 تعزف زي الانسان كده قايم على زوجين شفط شهيق وطرد زفير الى ان يصل شفط اقل وطرد اقل الى ان يصل لمثلث نواه الذره الاختراق الكون الاعظم تغيير الجلباب كما الثعبان الاطلق. انا مولانا كما خلقتني اول مره وما تدبرتها ارجعني انا طمع في وجه مصلوب. بيقول لك بتستنى انت ضحكت على نفسك ليه؟ ما كان لكش المثلث مقياس ليه؟ وعندما كان لك مقياس اخذته وخنست وحنست ليه؟ خايف على ابنائك ما هو كل اللي جاي ابنائك بقانون فرض كفايه. اتخلق من مثلث حطيناه في ايده مقياس بشكل مثلث نواه الذره يحسب عليه. لأنه هيتكون من هذه المادة القائمة على ظل انزسال الشعر في منتصفه 7 المثانة من ماء لأنها 7 المثانة من نور و7 المثانة من نار. لأننا من مكوناتها لا مهرب لا مفر حتى نعي كيفية الإحياء بقانون أننا أموات ونبحث عن الحياة بالفطرة أي الحياة أي الاستحياء أي يعني أن يحيينا الله بقى بكل الأوضاع. فرقم 1 ادانا بقى الصراط المستقيم ظل انزسال الشعب لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ما هو أصله خده من تاخد من نص هذا الظل قطع. هذا الظل يسمى إبليس الأب الأكبر نواته 70 ذراع رجليه اللي هي نار السموم بطنه تشكل النار المؤدية إلى التكتل الذري الأحمر أبيض مدار النجم لنا مقياس لأن هذا مقياس لزيادة أبيض بخراس الشاب شعر لأن اليوم اللي هناك على 40 تطلع ابن 5 سنين هنا تلاقي نفسك هناك كبير كده أصله ما أنت فهمت الحكاية توصل 40 كله مستوى واحد وعلو واحد قالب واحد أنبيائها بساكنيها ولكن الدرجة قائمة على العلم المؤدي لنور الوجه من الجمال والكمال والمتشابهات وملكك قائم على هذه الدرجة حتى ترى الدرجة العالية الرفيعة. النجمة 1002 ايه الاثنين دول؟ ما هو 10 ما زادت 2 بقت 12 ادتنا قلنا كذا وشبهنا بالمتشابهات وعرفنا لك المثلث في كيفية الأحياء الكونية ومرورا بالأحياء البشرية بقانون الميكانة الكونية القائمة على الذرة والميكانة البشرية القائمة على التناسل نواة العشار. وإذا العشارة عطلت عن إيه؟ عن العلم. ابدأ بنفسك ده رقم 1. طب إيه العلم؟ وما أوتينا من العلم إلا قليل. أبحث من حيثما انتهى الآخرين واجتهد. الناس دي ما تعبتش كده. وبعدين ده المثلث ده مقياس احنا بننزل به فطري بشكل لنا مقياس التدبر القائم على علم. موضوع له نواة عشر و9 أحرف. أنا مش قادر أعد من الرقم كرقم بما إن فيه كينونة الله ستورث لنا من خلال ديمومته هيوضحها في هذا الظل إلى أن يستوعب الجدية وياخدنا منه ويخلقنا ويقول لنا أهو مخلوقين من 100,000 بداية ليكم ما ارتقوها وما صبرناش شوية بس علشان دي سنة عشان إصابة السنة امسك
انسك مناسك. وكما ذكرت، اصلا انا زعلان من عدم الانهيار الاقتصادي القائم على تحت الترابيزه. هيصة الفاضي علشان نبرر المبيحات، والغايه تبرر الوسيله. ده حرام امام الله. انه يرانا ان لم نكن نراه، من خلال خلقه لينا واعطانا ما سالناه من مكر، وصلنا به الى هذا الحال. عوده الى الله. الطاوله المستديره تشكل لك القمر، وأنت لها مقياس الذرة اللي هو نجمة زهرة، تكون نور للآخرين، يبقى ده 50. حط بقى الدائرة المغلقة، كملها كده صفار واقفلها، تديك الكيفية القائمة على ذات الظل اللي المفروض أنت مشبه بهذه الشموع المنيرة اللي بشكل كواكب نجوم، لأنها كاملة. وعملك اللي هيشكل الماء من خلال ظهرك، ايه اللي سبته، ايه اللي زرعته، يبقى كامله. ابدا بقى حط جنبها ظلال، وانت بمقياس هذا الظل. ولكن لما استكثرنا تهنا عن بعض، فقدنا احترامنا البعض لرقينا اللي ارتقانا الله اليه. هل هذا هو الرقي؟ ما هو الموضوع أصله قائم على الأخلاق قبل أن يكون عن علم، وفي باطن الأخلاق نواة العلم. الأخلاق سبب، العلم رقم 2 المؤدي الأسباب. فسبحانه خالق هذه المنظومة الكونية اللي بتعزف ديمومة، حاجة عظيمة. داوود وسليمان لم يعزفها كده ويطلبهم كده ويدللوا على الله اللي عشان يعلمونا. انت عايز تطلب ايه؟ كل شيء كامل اطلب بقى، ومن وجه الله من خلال العلم، لان بلا علم لا يعرج لا دعائك ولا طلبك، ولا لان الصلاه موصوله عن علم. واصل. انزل الدنيا كده، خد 5 أغطاس كده يكونوا له مقياس 5، يدوني نواه المناسك. يبقى ده العبادات ال50 اللي قلنا عليها الطاوله المستديره، بتلم نجوم محترمه، تنجب مثلثات عظيمه. تكون لمن أمامها آية، ومن سبقوهم بالإيمان آية، ومن خلفهم آية. هذا هو الختم بالملخص، إن كنا لا نعي وجوههم وظهورهم وجنوبهم وظهورهم. فأنا لما بتكلم مع شخص هلال كقريب، وشاف الكل نفسه، ولكن في مشكلة فقط حاجة بسيطة، الموضوع هيبقى تمام وهنبقى تمام، لأنها سهلة. إنه لهين قوانين مقدسة في القرآن، من صناعة، من علم حديث، من كيفية حركة قائمة على ذات الشيء، يبقى ثابت ليك بعد ما تمشي. ما نبقاش أضحوكة للتاريخ والجغرافيا اللي مش عارفين ندمر فيها وبعدين نبوظ مثلا. ده ليها مقدسات سماوية، ومسمياتها المذكورة في القرآنيات دي ده اللي بيحصل عليها دي معركة كونية نتحاسب عليها أمام الله. لذلك أقل شيء هنا بتزلزل له 7 سماوات صدى صوت، يعني تقوى الله. في العلم يا أهل اللب، يا قريني يا أخي الليل، ما هو في آيات كتير نلقى عليها بلاوينا، ولكن الآيات دي بلنا بيها وضعها لنا فتنة. الخير والشر فتنة. أبو لهب وسيدنا محمد الزوجين فتنة، ولكن ده تفتنك في النور وده يفتنك في الغي والويل وجهنم وما بينهما. سيدنا أبو طالب، سيدي أبو طالب، عشان ما نحصلش ما نغلطش بس في المصطلحات. ازاي يعني تغلط في الغلطة الشديدة الشناعة دي؟ سيدنا ايه؟ سيدك؟ ايوه سيدي انا ابو طالب، ابا طالب. ما هم هنعرف النفس المطمئنة سيدنا محمد،
اللوامة سيدنا أصله كل واحد عارف آيته، مش لازم يتكلم، هو أصله يعلم من الله. هو أبو لهب ما لا نعلم نحن من الله ورسوله والوحي الأمين النازل على الصادق الأمين. هنا الروح سيدنا محمد، النفس سيدي أبو طالب، الجسد اللي هيفنى في النار أبو لهب وامرأته حمالة الحطب، ما هي شغالة بالحطب. تدبر بقى تلاقيها الأرض هي الزوجة، زوجة هذا النجم. شوف بقى هذا مذكر ومؤنث، يري الأنوثة في الشمس وفيه الذكوري القمر مذكر، يسمى مثلث مذكر، إلى أن تعي أنها الأم والأب الأكبر. وهذا الشبل من ذكر المثلث القائم على سبعات، 3 في 7 ب21. هذا الظل من هذين الزوجين، وهذه الظلاية الظلولة من هذين الزوجين، يبقى 21 21 42. عدد السماوات بأراضين، عشان أنت من مكوناتها هتعدي وترتقي إلى عرش الرحمن بقى، وتبقى بقى كده في المادة البيضاء كده، ولا أنت داخل في الألوان. فتقوى الله في الألوان. علمنا بقى ان مثلث نواة الذره لواقع الرياح منها تجسد الذره اللي كلنا مقياس بنبدا بالارض، واذا ما شفناهاش نشوف نفسنا اللي احنا منها، ونتدبر هذا الظل اللي احنا جايين منه. نزلنا هنا في الام. اقفل اللي عرف السكه بقى مرقمه، عشان نعرف آية سليمان لما قفل نعرف بالمتشابهات دي في لباقة لغوية، وفي لباقة علمية، وفي فلسفة علمية، وفي برضو فهم كانوا يعوا هذه المصطلحات بلغة البصيرة القائمة على البصر. رؤية كده تعرف أبو شماخ على طول، تعرف أبو هلال على طول، تعرف أبو عبيد على طول، تعرف أبو إبراهيم على طول، وتتدبر في معنى الأسماء، لأن دي تشكل البداية. قانون الأحرف، الأرقام أنا مش قادر أعد من واحد، لكن الأحرف أنا سريع فيها، لأن الواحد هنا في ذاته 10. ما هو قال لك الوحدة الديمومة خلق منها الظل، ووجد خلق منه آدم وهو الخليفة المستخلف لأنه الراشد، اكتمل علمه بما لا يعلمه هذا الظل اللي هو وأمنا في راسه زي شعريتين في الراس. هيشوف شعريتين، شوف شبه اللي سعادتك قال يعني هذا الظل، وشوف في الراس دي شعريتين هتشوفهم جعث، بس يكمن في باطنهم العلم، وهما مقياس الوهن اللي هتعلم من خلاله كيفية العروج، والدرك من خلال الدرك اللي احنا فيه، وله مقياس يسمى المثلث. إن لم نرى النواة اللي غرزها في جذع النخلة، وعندما تتدبر في البذرة تلاقيها فصين، فرطها لنا 3 مثلث 3 درجات، عملنا عليون مع عليين و50 درجة، ما عرفناش ايه ال3 دول. إن ليه الديمومة، و4 التورث، 5 الدائرة المغلقة المناسك، 6 أول الأزواج، إيه هم 7 المثانة المؤدين لحمل عرش الرحمن بشكل 8 الثمانية اللي هتشكل مع ذرات بقى. ذرة بتبدأ من 3 مثلث في 4 5 6 وتتكاثر، ولها مقاييس نسبية وكونية. نسبية ما عدتش مدار النجم ورقم والعشار والمئوي، والمؤلف بيننا ما عدهوش العلم، ونعلم من الله ذلك يا أهل الكتاب. ويا أهل مصر، ميم الدائرة المغلقة، نواة المناسك تدينا شكل 5 خماسية. صاد صيد الله بيبدأ خير مناسكه رقم 1 مصر، ورقم 2 أولى القبلتين، رقم 3 بكة بداية حركة هذا المثلث
المؤدي لمثلث حقيقة عظيم يؤدي للنشر عملة واحدة بين الناس تتقي ربها تحمل علم تتدبرها كده الدين نار. ايه ده نواة الظل يفهمك ايه العملة دي تفهمك العلم ما تضلش بعدها وتتقى الله فيها. ونتعامل بمثلث واحد خط الحديد ده هيوحد عملتنا ويخلي من يتقى الله فينا الناس اللي هي متقربة إلى الله والتاجر معاه في الأمم. وما أفطرنا دلوقتي ده الكتير ببلاش. دي مثلثات سريعة كده لأن بتقابلني وأنا شغال. ما يعني بتتعب لي أجنبي بما إني من مستخلصات هذه المواد وخيرها بعد أن استوت على الجودي وأم خلقني منها. يبقى شوف نفسي قد إيه بتكمن في قد إيه قدام اللي أنت اتخلقت منه. يسجد إيه ومش شايف حاجة دم لحد الآن. إن لم يرى بالعلم كان يعرف إن هو هيسجد للعلم إلا مرئي ولكن محسوس من خلال وضع هذا الكتاب. وعندما عملنا عنه وضع لنا ما يسمى بدستور بشكل كتاب نقرأه يسمى زبور وتوراة وإنجيل وختم بالقرآن وما بينهما من ألواح سحبناها كده ننزلها لك فيما يسمى قاموس العلم القادم. إيه ده؟ لا ده ألواح المثلث الكوني. قاموس العلم القادم والحاضر والماضي لأنه المثلث اللي لن تضل بعده يا قريني يا عم هلال أبدا. إن لم ترى الكتاب والسنة فاعلم من رقم 1 وحرف الألف وتجيب من أول إيه وغرس ارتقت استوت المد ارتقت. ثلاثية على الألف عجيبة. إيه غرس ارتقت استوت المد بقانون الآن لآل فرعون. يبقى ده إيه غرس استوت ارتقت عصت أم أبت ونتذكر أتينا طائعين. فمن نح بقانون ما شافوش الكبير اللي المفروض يستشعر من خلال الرؤية. وإذا ما شافش كويس نظره غشه يتدبر من السمع إن سمعنا تكون لنا مقياس إن لم نرى وتكون لنا الرؤية مقياس. ما هو اللي حصل لي ما حصلش لحد وأنتم تعلموا القليل مما حصل لي بقانون ما حصليش كفاية.